مرحبا متابعيني، شلونكم؟ جبت لكم منتج جديد هو قاطع شهية واسمه قاطع الشهية. كافي يا ابو نفس الدنية. ومن جربته حسيته قاطع شهية. اصلا مو بس قاطع شهية، قطع حتى صلة الرحم. قمت لا خابر اهلي لا احكي ويا اخوتي. وينك قاطع شهية يقطع صلة الرحم؟ وينك قاطع شهية اسمه كافي يا ابو نفس الدنيا. هسه انت من تعلنين على شيء غير كون اسمه منطقي بفائدة للناس، لو بس فلوس. اقول لك وتاليها وياك، ترى دا تخرب شغلي. هسه حتى يصدقوك العالم، وما طول احنا راح نفتح تسجيل، ليش ما تجربيه قدامهم حتى تكون مصداقية؟ ها؟ يلا okay، اصلا اني مالي شهية للاكل. يلا. مرحبا متابعيني، اليوم راح اجرب وياكم منتج قاطع الشهية وراح تشوفون النتائج بعينكم والمصداقية. بالعافية. مبين توب. ألف عافية. احكي لنا عن النتائج. طاني نشاط وحيوية غادة غادة غادة.